اش هادشي؟ خذ هذا. سمعنا خويا خالد، من الشدة ديال السلاح كتبان professionnel. كيفاش؟ انا عارف عليك كلشي، داكشي علاش اختاريتك لهاد المهمة. بحالاش؟ يلا نتمشاو شوية. خويا خالد تصنت ليا مزيان، انت من فرقة النخبة اللي مشات مع البعثة العلمية باش تقتحموا الجدار الجليدي يناير 2020. انت اللي كنتي قائد القوات الخاصة مسؤول على تأجيج الصراع بين دولتين بتروليتين، وفاش خرجت الأمور على السيطرة انسحبتي. نزيدك ولا نحبس؟ بارك عليا. اشنا هي المهمة ديالنا دابا؟ المعركة دابا مع كحل الراس، ماشي هذاك اللي كتعرف. كحل الراس هو اللي عنده الكحولية في الدماغ. غتكون سمعتي بنظرية التحليل النفسي لفرويد، الهو لا أنا والأنا الأعلى. بزاف الناس كيتحكم فيهم الهو، وهذا الهو همجي غريزي بدائي، هو اللي كيخرج بالليل وحنا كنحاولوا نسيطروا عليه. والمهمة الأولى غتبدا هاد الليلة.